بالعشرة والغدرة وسط ليالي. بانوني بان العديان، فات الأوان يا درا شكون التالي. واش خداك يا إنسان ما بقاش أمان، نسيت العالي. من برا شحال حنان، لحم اللسان ويبيعوك غالي. لعبة مرة فيها أسرار وانت اختار، كل ورقة كتعمار. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون اللي يجيب لي الأخبار. لعبة مرة فيها أسرار وانت اختار، كل ورقة كتعمار. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون يجيب لي الأخبار. كاين اللي كان واللي شاف سره مدفون يا درايدة بالعاني. كاين اللي دار واللي خاف باقي مسجون في فكاره يعاني. كاين اللي غاب تحت تراب عنده الجواب ما يدوم الفاني. كاين اللي شاب في العذاب ما لقى جواب ما عرف الجاني. يا الجنة ولا النار، كل يوم اخبار، كل ورقة خربت ريال. شكون داري باللي صار، باللي داري، شكون يجيب لي الاخبار. يا الجنة ولا النار، كل يوم اخبار، كل ورقة خربت ريال. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون يجيب لي الاخبار. راجل السنة فيك، لازم توصل بكري، خاطر كون ما تلحقش بكري ما يبيتكش. انت تعرف هذا مليح؟ كيفاش ما نعرفوش؟ راجل يخدم الحال هنا في الغابة، عنده الشوفور تاعو يديرو سلعة دايما، هذاك يخدم وهذاك يخدم، راك تعرف كورسات. كورسات؟ هيتش. والله ما على بالي. اي. صباح الخير. صباح النور. ما حسيتش بك جيت. دخلت البارح retard، كنت حاب نحكي معاك لقيتك راقده ما حبيتش نديرونجيك، غير heureusement لقيت عبد. وحكيتو؟ اوا حكينا شويه، قلت كي يطلع الصباح نحكي معاكم نتوما خير. راني نسمع فيك. فاتن ديسيدينا باش نتزوجو وانا اللي بروبوزيت. هذا خبر الشباب. mais كاين un problème. شنو اي تربط معاك الطفله ما على بالكش اذا حتموت غدوه منك بصح. c'est ça. ايه مالا reporter حتى نفريوها. نفريوها؟ راني خايف نموت قبل ما نفريو هذا المشكل. باتش عليك. لؤي عندها الحق غير reporter، c'est vraiment pas le moment. دايما الطفله مسكينه ما عندهم ما دخلها في هذه الحكايه. هيا خليكم هنا. وصلني، لازم نلقى psychologue. استناك برا. تحبي نجي معاك؟ ما كاين لا، on sait jamais نطول. مدام، تفضلي. مرحبا. مدام، وش جابك لينا اليوم؟ راني حاسه روحي مانيش مليحة. D'accord، وش اسمك؟ هند عايشور. هند، شكون اللي عطاك l'adresse تاعنا؟ كش ما واحد هدر لك علينا؟ كش ما واحد بعثك عندي؟ Une amie اللي بعثتني عندكم. D'accord، وش يقلق فيك؟ بعثنا لكم une présentation وين نحكيو على كامل les activités de notre groupe، وفي le même dossier راح تلقاو كلش détaillé. عندي une question monsieur ربحي. Oui. الشركة تاعكم ناجحة وكانت parmi les sociétés leaders في البلاد، surtout في la promotion immobilière و la construction. نقدر نعرف علاش حبيتو تبيعوها؟ C'est une raison personnelle و en fait انا رايح l'étranger، c'est ça. Dommage، البلاد مازالها مستحقه des gens كيما انت وانا. Oui, c'est plus fort que moi. راني فاهمك ونحترم votre décision. نجوزو دوكا la négociation. وقتاش جاك هذاك ال sentiment تاع تكرهي الرجال؟ جاك récemment ولا جاك كي بداو المشاكل مع راجل يماك؟ ملي كنت صغيرة، من مشاكل مع راجل يما، ودركا كبر. كي تكوني مع الناس اللي دروك واش تحسي؟ نحس روحي مقلقة بزاف وماشي en sécurité. نبدا نديفوندي على روحي قبل ما تصرى اي حاجة، وساعات نتمنى لو كان نشوفهم ميتين. كي مات راجل يما حسيت روحي soulagée، تمنيت لو كان هشام مات كيما هو. تحبي تشوفيهم ميتين ولا تحبي انتي اللي تقتليهم؟ نحب انا اللي نقتلهم. ساعات في الليل النوم même بلي راني نعذب فيهم. وقتاش كان هذاك ال déclic تاع من تحبي تشوفيهم ميتين اللي تحبي انتي اللي تقتليهم؟ نهار ما قتلت راجلها. وليت كل ما نشوف موس نحب نعاود نقتلهم. Qu'est-ce que tu préfères في les deux؟ هذا ولا هذا؟ Attendez من فضلك. ماشي كاع رجال، ماشي كاع رجال نحب نقتلهم، غير اللي ضروني. Peu importe les personnes. Le sentiment c'est le même. الموت فيها فيها. يا تقتليني أنا ولا تقتلي واحد آخر. C'est كيف كيف. اللي قتل مرة يقدر يقتل plusieurs fois. اللي كان حاب يقتل واحد يقدر يقتلهم كامل. يا ت utiliser هاد البيسترو ولا هذاك le sentiment قاعد يدور غير في راسك. وهاد ال bistouri ما تقدري ديري به والو. تفضلي. مبروك عليكم. Bravo monsieur ربحي، يعطيكم الصحة على خير. ديهم وصليهم برا. OK même هذا خليه في بيرو. صحك رايح؟ لا لا رانا رايحين، رانا. وشكون قال لك بلي حابة نروح؟ لازم حتى يقول لي واحد. خلينا نكتبو une belle histoire. نجي معاك. Sûr. مرات نحس روحي شكون زربت ولا زيارتك بهاد الزواج. Façon تحبي تبدلي رايك ولا تحبي تدي وقت باش تخمي نستناك. انا راني حابة نتزوج بيك le plus tôt possible. انا تاني. Désolé madame، كان لازم عليا ندير هكا. هاد le sentiment يجوز، و le fait اللي تكرهي quelques hommes هادي normal، تقدري même تتلاقايهم وما ديري لهم والو. هذا يعيطوا له stress post-traumatique. Après tout ce que tu as vécu يقدروا يجيوك des symptômes physiques, genre des palpitations, des cauchemars, des palpitations. يقدروا يجيوك même des flashbacks. Mais هاد la maladie تقدر تقعد لك شهور كيما تقدر تقعد عوام. بصح ما تقلقيش، كاين الحل. Oui. هشام، واش قاعد دير هنا؟ هند، واش كيدير هنا؟ هند عندي بزاف انا نحوس عليك باش نطلب منك السماح. دقيقة هند، هند ريحي دوك نهضر. هند دوك نتفاهموا. هشام، apparemment عندك مشاكل كبار مع هند. فاتن مانيش نتهرب منك ولا هدرت هضره ودرت فيها. انا لو كان جات ليا اليوم نتزوجوا. وعلاش لا لا؟ يا ودي حكاية compliquée، على بالي بلي لو كان نحكيها لك ما تصدقينيش ولا تقولي بلي هذا مهبول. اهدر، واش كاين؟ En fait راني menacé بالموت. ها؟ Oui، على باليش شكون وعلاش وقتاش، aucune idée. وانت كيفاش عرفت؟ كامل les meurtres اللي صراو، مريم، معز وحنان، organisés par un groupe اللي يلعب فيها un jeu. حطوا لنا des tueurs يمناسيونا بهم ويبعثوا لنا des suites de cœur، اللي تلحقوا يستنى دالتو. C'est bizarre. Des tueurs en série؟ Je pense pas. C'est un jeu de mort. وشكون هادو كامل اللي لحقت لهم هاد suite de cœur؟ Pour le moment رانا 10، mais selon le jeu كاين واحد يخص واحد مازال ما لحقاتوش la suite. راني شاك فيه هشام. هشام كان يقدر يكون un tueur، يقدر يكون la 11ème victime. وانت راك خايف نتزوجو وتموت؟ مش حابك تعيشي triste. بصح انا راني حابة نتزوجو ونقعد لاصقه فيك chaque seconde، هكذا باش كي يجي يقتلك يا نقتلو في زوج يا يقتلنا في زوج. تزوجوا اليوم؟ D'accord، نروحو نشوفو نونا تماك نديسيديو. D'accord. عمرك طويل صديقي. Ça va؟ Dommage خفيفة، كنت حاب نموت. صار انت تحب تموت؟ قلت لي من قبل راني فرحت بيك. اني قدامك، كمل عليا وخليني نتهنى. نكملوا ناخذ الفلوس من البنك، بعد تقول لي كمل هاتو نكمل. وقتاش نكملوا l'opération؟ عييت صدق، راني حاب نخرج منها خلاص. شو ركز معايا، اليوم صحوا ال contrat نتاع البيع، غدوه يصير ال transfert نتاع الفلوس وغدوه نكملوا l'opération الكل. قل لي سي هشام، قبل بنهار واحد الخدمة نخدموا فيها توا عنا وشهر، خرج ماشي للطبيب باش تداوش، معناتها normal؟ على بالي ماشي normal، بصح كي نخلص تمدوا لي دراهمي واللي تجي لعندي لبسي للدار، ما نزيدش نروح ليه. ما عادش تتحرك من هنا، تحب بيك قل لي تنقل له يجيك هو لهنا. شو هودو نحبك فايق، ما يهمنيش غلطة ليه. بصح انت كيفاش تعرف هذا ال psychologue؟ ماني مريض نداوي عنده. انت ثاني؟ لا. لا. اختر ورقة القلب. للأسف هذا الرقم اختير من قبل. اختر ورقة القلب. للأسف هذا الرقم اختير من قبل. مبروك، أنت هو رقم 7 في سلسلة القلب. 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 مبروك. 7 de cœur. يخص واحد. زعما شكون؟ ما باليش، انا ما بقات لي حتى solution من غير نلم كامل ال groupe في بلاصة surveillée. اسمح لي شاف، بصح تبان لي تخمم في مصلحتهم اكثر منهم. كيفاش؟ مخلطه امور، مخلطه بيناتهم. الناس هذو عندهم مشاكل كبار. عندك رضا هند، رضا نبيل، نبيل اذا بان مع لؤي، لؤي حورية، حوري، بزاف مشاكل مخلطه بزاف. موتو حتى هما ما عندهمش d'autre solution، لازم ينساو les conflits اللي راهم بيناتهم، و surtout في الوقت كيما هذا. من بعد يدبوا راسهم اللي عنده مشكل مع واحد اخر، soit كي la justice soit ميسي يهضر مع صاحبه. بالك يهديهم ربي يوليو لعقلهم. هين واش جابك؟ هيا يلا. مساء الخير طاطا نورا. مساء الخير بنتي، تفضلي تفضلي. ميرسي. مرحبا بك. سلمك. انتم اللي رابحين متقلبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الصباح يقول لك annulé، على 12 يبدل رايو، ومن العشية على باليش واش راح يصير. العشية رايحين نتزوجوا. Bon في هذه c'est elle qui décide. تحبي اليوم، تحبي غدوه، تحبي même البارح. شبيك؟ انا كنت حاسب هذا الخبر يفرحك. تفكرت ملاك، كنت متمنيه نشوفها كيما فاتن، تجيني مع الراجل اللي تحبه وتقول لي جيت نفرحك ماما. ربي يحفظك. اسمحي لي. إذا حبيتي نقدر نولي نعيط لك ماما نورا. بالسيف عليك، مرت لؤي بنتي. هاي لازم نروحو حنايا. Déjà؟ Oui هيا. على خير ماما نورا. بسلامة بنتي. ما تنسايش باش تنفورمي عبد وهند. تفاصل عشية نتلاقاو. مدام، إذا ما تسحقينيش راني خارجة نص ساعة ونولي. ما تطوليش، وليدي لؤي راح يتزوج. بالبركة مدام، ما يكون غير خاطرك. Je pense عندي un plan. اللي هو؟ عيطت لي نورا قالت لي باللي لؤي مع فاتن رايحين يتزوجوا، و pour le plus tôt possible. Je pense maximum نهار الاثنين. نهضر مع لؤي اللي يشوف كاع ال groupe ويقنعهم باش يجيو العرس. Même نبيل. Même نبيل كامل قتلك، حورية نبيل رضا تلاقاو تما وتفاهموا. بصح كيفاش راح تكونتاكتي نبيل؟ كونتاكتي انتي تعيطيلو. نسى انا ما نعيطلوش. كي حبتنا كاع نموتو. D'accord, tu es libre. هند عيطي له انا ندبر راسي، قلت لك انا نجيب لك حقك. Même نحب نعيط له ما نقدرش. التليفون تكسر. دوك نفريها. هذا انت؟ اش راك دير هنا؟ هذا انت؟ جيت باش ترجع لي واش نسالك. وما تحطش روحك باللي ما على بالكش باللي راني جاي. علاه واش راك تستني نتايا؟ انا درت معاك الواجب في جبل وانت دير معايا الواجب في المدينة. مرحبا. بصح دير في بالك بلي الناس راهم من ورايا والجماعة راهم دايريني انا ميت. انا ما نجمش نبان، خاطر لو كان نبان يعاودوا يتربوني من جديد. alors الدار الا راك باغي تقعد فيها راهي ليك، حاجة واحدة اخرى ما عندي ما ندير لك. ديرني معاك، وين تروح؟ ما تحسش بيا، contraire بالك نعاونك. سمعت حق حاجة. ايا نخرجوا، لازمنا ندبروا دار نخزنوا فيها. عندي دار، عندي 20 سنة هي مغلوقه. لا لازمنا دار اخرى. انا ندبر راسي. واش عجباتك؟ هي الحقيقة اي عجبتني، اما ما استغليتهاش بالكدا. سارة واش كاين؟ رضا انا حبيت نحكي معك في sujet، اما خايفة لا تفهمني بالغلط. نسمع فيك هادري هذا. انت خبيت عليا برشا حاجات وانا ما طلبتش منك تحكي لي كل شيء ومانيش بنطلب. نعرف situation بتاعك خايبة، donc حبيت نعاونك كان مستحق فلوس. احسبهم سلف وبعد رجعهم لي، كان بالحق تشوف فيا la femme de ta vie. سارة اسمعيني مليح، باش نتزوجوا ونجي نخطبك et cetera لازم لي دراهم. déjà باش نطلق برك لازم لي دراهم، و plus كاين واحد ويسال لي دراهم كنت نخدم عنده، كرا لي حانوت، تحرق الكرا كان يدور، حكاية طويلة. بربي خلينا نركزوا في كل problème وحده. عندنا الحانوت والطلاق. ايا باش تحب نبداو سي الشباب؟ بطلاق تاعك؟ ايوا très bonne réponse. انا كنت راني نتستي فيك ولاباس نقصتها. رضا ساره دوك نعاود لك، ça va خو؟ ça va. واش وقيلا ما فرحتش كي شفتني؟ نفرح، قلت لك يا خو ما نزيد نشوفك خلاص. معليش غلطت وجيت نطلب السماح. راك مسامح دنيا واخره، عجبني ربي c'est clair يا خو، مانيش قادر كاع نزيد نشوف. رضا مانيش حابك تنسى بلي حنا صحاب، وصاحب تلقاه في الضيق. بارك الله فيك، هذا مو نتمنى عندك والو يا خو. OK هاك. شنو هادي؟ شد. واش نشد وشنو هادي يا خو؟ نبدا اللباس، خلص دينكم بعد ساعة. شنو؟ شكون حكاك هاد الحكاية؟ ما يهمش، رحت للدار ويماك حكات لي كلشي. شد. ما نشدش يا خو. شد رضا. ما نشدش، كارديها اخو. اي هنا après demain العرس ديالي، j'aimerais bien نشوفك parmi les invités. l'adresse عندك، بعثتها لك في الواتساب. ميرسي على التليفون. Normal، كي en mission الحاجة اللي تحتاجيها نجيبها لك. مور la mission كيفاش؟ كيفاش؟ راح تقعد attentionnée هكذا؟ ما فهمتش. خطيك مني أشرف. علاه؟ Tu es bien placé باش تعرف كاع واش جوزت. و حياتي بزاف compliquée، ما بيش واش قادر يصرالي ومانيش حابة ندخلك في الوسط. على بالك انا عندي مشكل في حياتي، ما نحبش les missions ساهلين، الحاجة السهلة pour moi ماهيش défi. سمعنا défi. إلا حبيتي. لا لا مرك. كم الدار هذه؟ تاع واحدة درت فيها الخير، جا الوقت باش تردها لي. ايه oui، الواحد لازم يرجع دينه. ماشي قلت لي باغيني باش نعاونك في واش؟ حاب نشوف كبدتي. ما على باليش بلي عندك غراوين، ما قلتليش. شكون؟ ولدك ولا بنتك؟ والله ما راني عارف. كي رحت هذه مدة 30 سنة مرتي خليتها enceinte، ماني عارف لا طفلة ولا طفل، وأول مرة نعاود نرجع. كي بغيت تصيبها انت بعد 30 عام ماشي سهلة. شوف نبيل، ملي راني معاك قنعت بلي الدنيا هذه لازم يكون ناس اللي يونسك، ما يقدرش البنادم يعيش وحده. صح صعيبة شوية باش نلقاها، بصح ماشي محال. راني نحس بواحد الإحساس عمري ما حسيت به، نحس كلي حاجات تعيط لي، عليها اللي رجعت. اسمح لي زدت عليك. لا normal. أنا فهمت بلي الدنيا عطاتني بالظهر. أنا حاسس روحي كي الشجرة اليابسة اللي ما تعرقها، ما تجيب الغلة ما تدير الظل. انت 30 عام وما قطعت الياس، تحوش على الكبدة تاعك. أنا شنو نقول؟ تمنيت يكون عندي ولد ولا بنت. بغيت نسمع كلمة بويا. يا حيرنا كره ال passé اللي فات عليا سنة مور سنة، حايب ننسى وتبرى الكيا ما حسيت بالهنا، وحبابي غدروا بيا نفاق والخيانة، أنا الغلطان ماشي بالنية، يا أنا هو المهموم وندعي ربي اليوم وتزول هاد الكيا، في من ندير اللوم نساوني واش نكون، في بالهم سهلة الدنيا. اسمح لي يا قلبي ماشي غردين اديك، عييت نوصي فيك ما تديرش الامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي ماشي غردين اديك، عييت نوصي فيك ما تديرش الامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي. شفت الموت بين عينيا بين ربع الصوار، جات الضربة ومسحوها فيا زمان الحقار. يدور الدور وتضحك لي الدنيا ويجي نهار ونشوف في اللي ضحكوا عليا. يا انا هو المهموم وندعي ربي اليوم وتزول هذه القيا. في من ندير اللوم نساوني واش نكون، في بالهم سهلة الدنيا. اسمح لي يا قلبي ماشي غرضي ناديك، عييت نوصي فيك ما ديرش لامان. خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي ماشي غرضي ناديك.